رسول الله الى جا. دابا انا هنايا هو خاصني نقي هاد اللوز اللي هنا. عرفتي شنو بغينا نصوبو؟ بغينا نصوبو البسطيله. الزردة الملاح ديال، ماشي الملاح، الملاح. ملاح. شي حاجة مليحة زوينه. بنيها من فاس. شي حاجه، شوف الزردة، شوف الزردة بنينه. زردة بنينه. هذيك ثلاثة ولا هذا نسريطو. تقريبا شحال الوقت؟ يا الخوت، تبارك الله عليكم، نتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير وتكونوا شبعتوا. شا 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 شا، الحمد لله، اللهم لك الحمد. اليوم كيف ما شفتوا في العنوان غادي يكون واحد الفيديو اللي spécial، شي حاجة ناضيه بزاف مع صاحبي الميريكاني. تبارك الله عليك خويا باتريك. صباح الخير من فاس. هاد النهار spécial، ياك؟ ايوا، هذا النهار عندي congé، بغيت شي بستيله. طيب، بستيله ان شاء الله. ان شاء الله. بستيله ديال الدجاج. تبارك الله عليك، مزيان بلاك. على بستيله. ان شاء الله. متحمس باش البارح اخويا كنا جالسين ويجي عندي قال لي: غدا شنو عندك؟ قلت له: غدا راه نمشي نصور شي فيديوهات وهذا. قال لي: راني غدا باغي نصور البسطيله. قلت له: ويلي على البسطيله! قلت له بلان، قلت له: صافي ان شاء الله هي اللي نصوروا. انا ما عمرني طيبت البسطيله، هو déjà واقيلا déjà طيب شي انا بسطيله. طيبت بستيله في امريكا، ولكن ما عمري طيبت في المغرب. مختلف في المغرب حيت كاين ورقة وكاين عسل في المغرب. ان شاء الله نشوفه، ولكن ان شاء الله نبغي نطيبه في الفران. في الفران، مزيان بلان. ديال الحومه. ان شاء الله غادي نصوبوها في الدار، في الكوزينه، ومن بعد غادي نديوها ان شاء الله للفران. وهذا تحدي عاوتاني بالنسبة ليا باش غادي نصوب حتى انا معاه البسطيله ان شاء الله. الله دابا. تعلمنا اخي باتريك بسطيله في المغرب، تعلمنا بسطيله صاحبي، حشومه صاحبي، ولكن مزيان، هذه فرصة ان شاء الله باش نتعلموا. يلا بينا. نمشيو دابا للسوق باش نشري الحوايج ومن بعد نطيبو. عافاك، كيلو ونص. شكرا. اش كاين الصرف؟ اش كاين الصرف؟ شكرا، اسمح لي. حنا دابا كاينين في السويقه ديال باب محروق. السويقه حتى هي قديمة هنايا في المدينة القديمه، ونشوفوا شنو غيخصنا. كاين بصيله، شحال غيخصك فيها ديال البصله؟ اش كاين اللوز بلا جلد؟ ما عرفتش نسيتو. بلا قشور. لا، انا شريت. قشرة ما كاينش. ما كاينش، واخا سوي كنديرو في هذاك خصني هما نتوما كتلقيو. خص نقيو حنايا، نقيو باتريك، ياك؟ خصنا نديو نقيو. دير الماء سخون وشرتو. دير، واخا مزيان، صافي. عافاك، نص كيلو ديال اللوز. نص كيلو. اه، شكرا محفوظ. بغيت زحار. الزهر، المزهر، المزهر. ممكن من تحت شوية في اها. ما كانش ماء الزهر؟ المزهر. ياك. كاين. كاين في قرايه، في قرايه. كاين. نشوف، كيكون في الدجاج، الدجاج أخضر. بالعمل ممتاز، احسن زهر. الله يبارك. عرفتي شنو بغينا نصوبو؟ بغينا نصوبو البسطيله. شحال هذا؟ هذا 7 دراهم. واخا، شكرا، صافي. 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 سالي، عافاك، واش كاين ورقة ولا مازال؟ لا، الورقة ما كاينش دابا، ال commande. اسمحي لي. عندي ال commande. OK، عرفتي فوقاش يكون؟ شحال بغيتي؟ يمكن نص كيلو. ديروا حتى ديك ثلاثة ولا هذا نسريطو. واخا. البلان عاوتاني شنو هو؟ هو فين غادي نديو هاد البسطيله هادي بعد ما غنلقاو البسطيله، حيت غادي نمشيو نجيبوها بعد واحد الساعة د المكانة بحال هكاك غنمشيو نجيبوها. وهو فين غادي نديرو دابا البلاطو؟ فكرنا ولقينا باللي شنو خاصك تمشي تجيب من عند الجيران. عندنا شي جيران ظريفين، donc سولتهم: عافاك، واش ممكن ناخذ واحد طابلو باش تلبس؟ بلاطو. فوق. بلاطو كبير. وقلت لي: اه مزيان، مرحبا. صافي، نشوفوا الحمد عاوتاني لله. الجيران صح نجيبو من عندهم. شكرا على الجيران. كريم. شكرا بزاف كريم. لطيف كريم، هما كريم، كرم. كرماء. كرماء، كرماء. ناضي ناضي. المهمة ديالي دابا انا هنايا هو خاصني نقي هاد اللوز اللي هنا. هادشي كيكون شوية ماشي صعيب، ولكن كيدي شي شوية ديال الوقت باش غادي تحيد له القشره. صافي، وهذا خصنا نحيد له القشرة ديالو اللي كاين هنا. كنتعاونوا في اللوز اخي باتريك. نص كثير كيلو، هادشي نص كيلو ديال اللوز، donc بزاف. ايوا. مازال كيبقى. واش ما عرفتش واش كاينه شي طريقه اللي كتنقي اللوز دغيا؟ كاينه شي طريقه؟ غير انا كنعرف، ولكن ما خدمش مزيان الا كنت بحال هكا، ولكن هدف تعجن. ما زوينش بزاف. شويه، شوف شويه. فين؟ Like you pick out. No. لا. واخا شي عطرية، شي الماء، الزعفران، فلفل اسود، سكنجبير، تومة، شوية قزبر وشي السمن. عندك. Okay, so I kind of leave it here now to cook for some time. نشدهم. ايوا، من الزيت، غير الزيت عادي. غنمشيو دابا باش غادي نجيبو الورقة ديال بسطيله. غادي. حيت ما كانش فوق في التالا، donc نمشيو للرصيف، ان شاء الله غيكون تما، حيت ما كانش بزاف الوقت. نمشيو بسرعه. ايوا، هيا بينا. يلا يلا يلا. هي مازال سخون، ها هو وافي. لقيت اللي في وسط الرصيف. الكيسي هو اللي صرتنا عندك. الكيسي هو في القناة. كبير، راجل كبير، السيد كبير شوية. صافي، شفنا، حسن نسولو على السيد اللي صرتنا direct ليه. نديرو شي بيره فيها. هادي. اوه، كل تمار انا خصني شي بيره. لوز ناضي. دابا اوه شي بيره، لا لا، ماشي بيره، هذا الزهر، ونديرو شويه. زوين، نديرو شويه، okay، ونديرو قرفه. مازال قرفه. ناضي. This is how you know it's fresh. Actually, هذا زنجبيل. Okay. هذا ماشي قرفة. يخلطوا سكنجبير معاه ولا شنو؟ ما فهمتش. ما عرفتش. Okay. خاصك تطحنها قدامهم. صراحة الناس كيطحنوها حداهم باش كتعرف شنو كيطحنوا لك في العطرية. بزاف د المغاربة كيطحنوا، ما بحال القرفة يمكن. بحال القرفة، ماشي قرفة ولا شوية سكر. سكر glacé. ولا السعيدة. كنا بجوج مزيانين. اوه والله الا هادشي اللي عرفتي الريحة ديالو، والله الا راه باين لذيذ حق الله. دايرو في دارو وانا الحب وانا الغرام جالي تدارو، عنده الزين عنده الحمام دايرو في دارو وانا الحب وانا الغرام جالي تدارو. واو واو سخون. دابا كنفرتو اللحم باش يكون واجد ان شاء الله قبل ما نديروها نعمرو البسطيله. ياك اخي باتريك؟ ياك ايوا. انت متحمس؟ متحمس بزاف. انت متحمس؟ Of course. الحمد لله، نهار كبير. اي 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 اي. كيفاش جاتك الفكرة باش تصوب بسطيله؟ مالش انا غير كنفكر، انا بغيت بسطيله، شنو علاش ما كنطيبش غدا؟ عندك سخون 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 سخون. المدينة. وانت حس ولكن بنين هاد اللحم، باين بنين. يطوب عليك. يتوب عليك اخي باتريك. العزة. العز ونصر والسكنه. سكنة في مزار. صح. السكنة في القصر. في قصر، في قصر ماشي مزار. مزار. مزار كان دها. كتعجبك مزار؟ شبني كان مزار فران ازرو، هذا منطقة زوينة خصوصا دابا. فض صاحبي. مع الدغميره هادي. صاحبي. That's one. او سخون. واو عرفتي المذاق ديالها؟ واو. واو ماشي واو واو. باتريك كمل معايا المثل التالي. واو واو شحال فيها؟ واو واو شحال فيها من واو. واو واو شحال فيها من واو. دابا نديرو اللهم بارك. العيد. هذيك. الله يعطيك الصحة. الله يعطيك الصحة. ان شاء الله. عرفتي راه شي حالي. ان شاء الله المول فران ما كيطرقش. ان شاء الله ما يسدش. ان شاء الله. لا بستيلا. وانت ما عجبكش بستيلا ياك؟ لا لا هذه تعجبني اخي باتريك. علاش ما تعجبني؟ من قبل قلت لي قبل. دابا عجبك. البسطيله على اساس كتكون شبعان واقيلا، فهمتي؟ كنكون شبعان وكناكلها. فهمت. هذه شوية هي مختلفة. مختلفة وزوينه. ان شاء الله. وديال الدار، فهمتيني؟ ديال الدار. الماكلة ديال الدار ما كاينش ما احسن منها. ضروري of course. Okay دابا اللوز ممكن هذا بزاف، ممكن ماشي كل هذا. شوف بزاف ياك. هذا نص كيلو. Alright. ارضى يا ولدي باتريك. ايوا. الله يعطيك الصحة خاي باتريك. ايوا كاين البسطيلة. دابا غادي الفران. ايوا البسطيلة. فران هنا في المدينة القديمة. غنشوفوا هذا الفران فين كاين باش نطيبوا البسطيلة. هيا بينا. شحال هذا ولد المدينة ما بسطيلة فوق راسو. المدينة البسطيلة فوق راسو. مشرمل. إيه. شي مشرمل. الحمد لله. كي داير معلم مزيان؟ السلام عليكم. الله يجزيك. الحمد لله. هذه بسطيلة هذه. طنايا. صافي ها هي. هذا من الدقة. ها؟ زعما علاش هذه؟ هاي. غير حيت كانت الشا ولا الخطرة ولا. هاكي شنو بالك فيها؟ شي حاجة تكون مزيانه؟ بالحوت ولا الدجاج. الدجاج. بالبيض، بالماء. البيض، اللوز. اللوز. قرفة. ياك. سكر. السكر ضروري. شدين مسكة. مسكه. لا، ما درتش، لا. نسيتي مسكه. لا، ما كاينش مسكه. ايوا، ما درتيهاش باتري. لا، ما درتش. تبارك الله، هو اللي صوبها. تبارك الله. الله يبارك فيك. تقريبا شحال الوقت؟ ساعة. كتعاود تقلب. اسمحي لي. كتقلب عاوتاني عندك. فهمتك، في بجوج. اه. واخا، ممكن ساعة نرجع. رجع. OK. ساعة. الله ولا يعطيك. ساعة شوية، ساعة شوية. هي دي، تبارك الله، مريقلة طايبة محمرة زوينة. غنغطيوها دابا باش غادي نديوها ان شاء الله. هذه والله الا حسن حسن ديال المطعم. غندوقوها وتشوف. ان شاء الله. متأكد؟ طيبة في الفران ولا ديال المطعم كطيب في الفران؟ لا، ما كطيبش. ايه. الفران ديال العواد. فران. صلاة وسلام على رسول الله، إلى جا سيدنا محمد، اللهم عجل علي. ايوا الزردة. الله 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 الله. لا. الله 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 اكبر. ديالنا. الله يعطيك الصحة. ايوا. جلس. يا بسم الله، يا بسم الله. اليوم الزردة، اللهم بارك. ديالاش الزردة باتريك؟ ديالاش؟ لا تي. لا، ديال هاد بسطيلة. بسطيلة صاحبي. بسطيلة ديال الدجاج. الزردة ديالاش الزردة؟ الحمام البارح صاحبي، التحميمه اللي تحممتي البارح، هذه الزرده ديالها. فقاش فكرة. والله الا الله يعطيك الصحة، الله يعطيك الصحة. الصحة، واخا دابا ناكلو. هادو هما الزردات الملاح، هادو هما الزردات الملاح. زردة الملاح ديال الناس فاس. الزردات الملاح ديال ماشي الملاح، الملاح. ملاح. شي حاجة مليحة زوينة. بنيها من فاس. حاجة، شوف زردة بنينة. زردة بنينة، ان شاء الله ندوق دابا ندوق. يلا يا بسم الله. OK. يلا توكل على الله، توكل على الله. ويلي. ما بقاش. تقريبا شهر عندك ملعقتين ممكن. انا شادك الطبلة. شكرا. يا سلام. اللهم بارك، اللهم بارك. اللهم بارك. واو. كي داير؟ الله الا بخير، الحمد لله. وجه. فوق فيكي. فوق بيجيك بصح. والله الا مخير. الحمد لله. واو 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 واو. ممكن. والله الا لذيذة لذيذه، ما عرفتش شنو اللي عطاها للداس. صوبة باتريك. وشوف كل لا، لا. الليز كاين الدجاج، البيض واللوز. واو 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 واو. لا، حيت طابت في الفران ديال العود. حتى هو كيزيد كيعطيها الميزة ديالها. كيعطيها البنه. ها هي. والله الا بنينه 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 يا مصطفى، بنينه، شتي. عجبني. والله الا طايبه على حقها وطريقها. شو انت؟ واو. كنت كل حياتك كيفاش، بس هذا بحال فاسي ولا؟ بحال فاس. الحمد لله، اللهم لك الحمد. نتمنى ان شاء الله تكونوا استمتعتوا معنا في هذا الفيديو هذا واستمتعتوا مع الضيف ديالنا باتريك. شكرا بزاف على انا واحد كنت والضيف ديالي في القناة باتريك in my channel. اوه، اسمح لي، الشرف باش انا ضيف ديالك. شكرا لكم، مرحبا بكم، شكرا، الله ان شاء الله يعطيك في شي الصحة. ضيافة اخرى. ان شاء الله المرة الجاية نديروا رفيسه ولا في العميه. ولا شي حاجة لامية. العميه. ان شاء الله، ان شاء الله شي حاجة زوينه. سي الله يعاونكم. ماشي شكون هو؟ خصك تكون سميتك هشام. انا دراري. ما جاتش عليك السميت. عتبان ما عجباتك. عثمان ما جاتش عليك، هشام جات عليك. هذا الراجل. سي عثمان، تحياتي. قال لك خص تكون سميتي هشام ماشي سميتي عتبان. نشوفكم ان شاء الله. الله يعاونكم. قال لي راسي، الله يعاون.